مساء الخير عليكم يا ناس الخير، j'espère que كاع راكم لاباس ومهنيين في ديوركم. اليوم راح نوريلكم، déjà وريت لكم le salon تاعي marocain، déjà خدمت معكم le salon تاعي marocain، وهنا نوريلكم كيفاش زدت درت الصالون تاعي، الصالون salle à manger كيفاش زدت درتو. هاكو تشوفوا الصالون تاعي marocain، هاوليك هنايا، هاوليك le salon تاعي salle à manger. هاوليك شوفوا درت les mêmes coussins كيما salon marocain. شوفوا هاوليك، قولوا لي برك الى جا شباب. هاوليك voilà درتو pareil، درت les coussins تاوعو هاهم، voilà درت له نكهه، je sais pas الا جاني شباب ولا لا. لا le tapis j'ai trouvé هاد le tapis، مازال ما لقيتش un tapis شوية كبير على هذا. قولوا لي رايكم. les cache-rideaux ما حبيتش نديرهم rouge parce que راني نخدم فيهم في البيج، راني خليت هادو تاوعي ال gris en même temps باش نوري لكم. ها هو le salon، قولوا لي واش رايكم في les coussins اللي خدمت. شوفوا les coussins كيفاش دايرين، voilà. وهنايا درت un petit shopping، قلت استنى نوري لكم واش شريت. كيما هادوما راهم très à la mode. j'ai acheté فيه هذا، j'ai acheté في ال jaune، هاوليك شوف شحال شباب. j'ai acheté في ال marron، شوفوا شحال شباب. j'ai acheté في orange avec doré، شوفوا شحال شابين. شريت منهم هكذا، شريت 4 على جيه، وشريت un petit porte-monnaie اللي عجبني، visite عليه un porte-monnaie. بكري كنا نشدو les porte-monnaies هكذا، دوقاتيك les porte-monnaies داروه منا avec les mains هادوما، c'est très important. هنا راكي واحد ما يسرقكش، دخلي هكذا واحد ما يسرق لك ال porte-monnaie تاعك. واش عجبني فيه؟ عجبني فيه كي كبير، فيه كاع les couleurs. انا حبيت ندي هاد la couleur، شوفي كبير لداخل، حطي فيه واش حبيتي، شوفي حطي فيه واش تحبي، حطي فيه المفاتح، حطي فيه ال porte-monnaie، حطي فيه ال portable، حطي فيه كلش، les papiers. هدايا باش ديريه لا حبيتي تاكروشيه في صدرك ولا تحبي تخليه comme un panier. انا عجبني comme un panier، ça fait plaisir. تروحي هكذا ال marché ولا ما تديش ال grand sac، دي le petit sac. En même temps شريت هذه القرعة تاع الماء fusion اللي تفيزيوني الماء، هاي ليك عجبتني تاني، قلت je vais la prendre malgré نشري سعيدة انا، mais قلت هكذا. هاي ليك شوفي شحال شابه، كاين les couleurs noir blanc، انا قلت له عطيني ال blanc عطاني noir. هاي ليك هادو هما les achats تاع اليوم اللي درتهم. بعدا درت affaire في هاد البلايغ، العام الجاي لا خلانا ربي حيين ان شاء الله باذن الله نهبطوا للبلاد ان شاء الله ندوهم معنا. وهنايا comme درت les étagères في كوزينتي، قلت نوري لكم dernièrement هامليك تاع les épices غير كيما درتهم، شوفوهم تاني الى جاوني شبان. شوفوا هكذا voilà هاهم، قولوا لي رايكم الى جاوني شبان ولا لا لا في التعاليق تاعكم. هنا راح ندير معكم la mayonnaise. La majorité يقولوا لك la mayonnaise نديرو الاصفر وحده وما نديروش le blanc. انا راح ندير زوج حبات بيضات غسلتهم، راح نديرهم entiers، c'est-à-dire من le blanc مع le jaune هكذا. شوفوا voilà ها هنا نرميهم في هذا parce que هاد le bol مليح، هاد le bol il est bien. هنا واش تحكمي؟ تحكمي الزيت تاعك سيداتي، زيت المائدة تاع طابله، تحكميه وديريه sur place، ماشي كيما كنا نديرو la mayonnaise بكري، طلعي ال blanc بعد رمي غير بشوية، رمي بشوية، رمي بشوية. لا لا، انا حنديرها لكم تاع direct. شوفوا الزيت هاني دايرة الزيت، شوفوا ها نكتفي بهذا الزيت. Voilà هنا نبدا نطلع، نوري لكم كي ديروا le batteur، ديروه هنا لتحت، ما تطلعوهش هنا، يقعد ما يطلعش. قلت لكم ما تطلعوهش حتى كي تشوفوه blanc، تبداو تطلعوه غير شويه. هنا حبيتي تزيدي لها سيداتي الزيت، زيدي الزيت باش تزيد la quantité. هنا انا نزيد هاد القرعة اللي قعدت لي، نزيد لها الزيت كي تشوفي معايا هاي ليك، وتجيك la mayonnaise ما شاء الله خير من تاع الزنقه. حاصل ما على باليش شحال دير في الجزائر. نحبس نوريها لكم كيفاش تجي la mayonnaise تاعي. نتمنى اي وحده، شوفوا هاي ليك، تحبي تزيدي الزيت زيدي الزيت انتي كيما تحبي سيداتي. شوفي هنايا كيفاش تجي la mayonnaise تاعك. شوفي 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 شحال تجي ثقيلة، راكي تشوفي شحال تجي ثقيلة. هذا هو اليوم اللي حبيت انا نوري لكم واش شريت واش خدمت و la mayonnaise تاعي كيفاش طلعوا la mayonnaise. J'espère que كاع ايتيك ان شاء الله ديروا هاد la mayonnaise ما تندموش عليها. ونقول لكم بلي abonnez-vous، لايكيو، ديروا commentaire، اكتبوا لي ماذا بيا، علقوا لي، parce que راني نشوف les mêmes personnes اللي راهم يكتبوا لي، نقول لهم merci beaucoup parce que راكو تسوتنيو فيا. نقول لكم يعطيكم الصحة à chaque fois نتوما اللي تلاكيو لي، نتوما اللي تكتبوا لي، نقول لكم merci beaucoup. ونتلاقاو ان شاء الله بالك غدا ولا غير غدا ندير لكم كسره تاع التمر.